والله ابداع يا ابو راضي جد. هذه تقول دخلت انبسطك ذي. وهذه هي ثرياتنا ال3 دي يا ابو بدر. بس والله جدا جميله يا ابو راضي. الجميل تدري وشو؟ شوف عرضه. والله حلوه، والله جدا جميله. تبي تعلقه فوقها الحين؟ بعلقه فوق بالسقف. كل اللي يحتاجه مرايه قطر 30 سنتي ب10 ريال عند حقين القزاز. فريم قصيته عند المنجره ليزر تقريبا يمكن ب15 ريال، مع شريط ليد المتر ب5 ريال، وهذا تقريبا يمكن حول متر ونص. اطار خشب قاصه عند المنجره ليزر تقريبا كلف يمكن 30 ريال. مرايه عاكس عند حقين القزاز ب13 ريال. طبعا العاكس تخليه وجهه تحت على الفريم هذا بالطريقه هذه. كل القطع ذي كلها قطره 30 سنتي. الطريقه جدا سهله. مرايه فوقها الفريم وفوقها هذا اللي هو الاطار وفوقها القزاز العاكس يصير من الداخل. طبعا صمغهم كلهم فوق بعض. والله جميله الاطار يا ابو راضي. كل يحط الاطار براسه. شوف هذا كان عادي، شوف شلون تغير حطينا عليه ملاعق الايس كريم او خافض الحراره. ذا خافض اللسان. خافض اللسان مدري وش خافض الحراره اللي هو شافت ناظر. وبس تلزقوا بغاره وانا حطيته صاعد نازل صاعد نازل كذا. والله جميل. داير مدار. اخذت الاعواد هذه 100 حبه ب5 ريال، استخدمت بس 71 عود. اللي قدامكم هذه الثريا 3 دي طبعا كلها ما كلفت 80 ريال. شايفين؟ شوفوا عمقه ما شاء الله تبارك الله. والله شغل يا ابو راضي، والله شغل. كم كلفت؟ 80 ريال بس. 80 بس. والله كفو.